أقوى من القنابل وأسرع من صوت أزيز الرصاص. تتصاعد حدة التطورات في غزة، تطورات لم يبتعد عنها العراق بمواقفه الرافضة للعدوان وأن اختلفت بأشكالها. والبقاء إلى حين فك الحصار. غلق السفارة الأمريكية ببغداد أحدث ردة فعل للتيار الصدري على لسان زعيمه الذي جدد موقفه الداعم للقضية الفلسطينية في هذه الدعوة المباركة لسماحة السيد مقتدى الصدر في غلق السفارة الأمريكية، وهي دعوة تنم عن قراءة أو موضوعية وتشخيص دقيق لطبيعة الأحداث ولطبيعة التحديات ومسار الأحداث على المستوى الدولي، على المستوى الإقليمي، على المستوى المحلي. هذا الأمر ضروري يثبت، واليوم نحن بحاجة ماسة لمواقف تاريخية بهذا الحجم، أن يقفوا بوجه هذا الظلم على 3 مستويات سياسية ودينية وشعبية. يعبر العراق عن ردوده إزاء ما يحدث في غزة، ردود ومواقف تحتاج وفق متابعين إلى توحيد في الطرح والفعل لإصدار ما يعكس عن وجهة نظر العراقيين في ظل توالي الأحداث ميدانيا. العراق البلد الوحيد الذي عارض مشاريع التطبيع وعارض أيضا كل العلاقات الدبلوماسية وغير الدبلوماسية مع هذا الكيان، لذلك يحتاج إلى موقف كبير ووحدة الصف العراقي اتجاه القضية الفلسطينية. حقيقة لا تتحمل قراءات سياسية ولا أجندات سياسية، لأن القضية هي قضية إسلامية وعروبية بحتة وتحتاج إلى موقف بهذا الاتجاه. قلق وترقب ينتاب النجفيين بعد اشتداد العدوان وتطوره في غزة، فعينهم الأولى على المآسي في القطاع منذ 3 أسابيع، وعين أخرى على توالي المواقف داخليا في ظل ما وصفوه بالضبابية المعتمة في الوقت الراهن. من النجف محمد رزاق، التغيير.